يا ابي دلال. نعم يا ابي. شو طبختينا اليوم ابي؟ شاكرية وبرغل. بس ما يكون شاط معك اللبن ها؟ لا يا ابي. إيه طالعة شو شاكرية يا ابي، بتاخذ العقل. طيب وين الغداء، ما حتغدونا؟ شقد ارتاح يمك بس خجلان اكلمك، شقد ارتاح يمك بس خجلان اكلمك، عزيز هواي عندي وحاير وين اضمك، عزيز هواي عندي وحاير وين اضمك، شقد ارتاح يمك بس خجلان اكلمك، شقد ارتاح يمك.